مديحة على تضحية يوم الأربعاء. كل الطغمات السمائية وعساكرني أنجيلوس يصحون بأصوات ساجية تبكي بكرة واروس بالنغمات العلوية. الكل يقولون مارينوس ويصحون بلغات باهية تبكي بكرة واروس. تطلع الأب من سماء ولم يجد من يشبه طريقي في كل طقوس. وارسل ابنه منك وتجسد تبكي يا بكرة واروس. زكي بالبشرى مرسول غبري البي أنجيلوس بشرك بربا وقبول صباك يا بكرة واروس. حل بروح قدس في أحساكي وظهر منك بشويتي صوت وصرتي أما لمن أنساكي صباكي يا بكرة واروس. خلصتي آدم وبنيه ورديته إلى الفردوس ومن أسر إبليس عتقتي صباكي يا بكرة واروس. دعيتي يا زهرة الأطياب جسور نوب كفاروس نمتي إهريري صواب صباكي يا بكرة واروس. رب المجد اختر حسنك كسب صاجين بهم نطوس إله الآلهة صار ابنك صباكي يا بكرة واروس. زاد جرايا حسيال في المشرق رأى بابا مقفول محروس وقد دخلوا الملك المتعال صباكي يا بكرة واروس. كل امرأه الاب يعقوب وحاولوا طغمتني انجيلوس سجودا للملك المرغوب صباكي يا بكرة واروس. شهد موسى وتنبأ جهر وشبهك بكرم مغروس عوصج أخضر في قلب نار صباكي يا بكرة واروس. صفونيوس عنك خبر بشهادة عني لبيسوس قال ينزل كندا ومطار صباكي
يا بتنا وروس دانيال في رؤيا قال اتقوينا بنصرونس وعليه جلس الملك المتعال صباك يا بتنا وروس طلب موسى ينظر نظرا كما رأيت يوم القدوس فمطت من نور سق بدرس صباك يا بكرا وروس ظهر منك ووفى الميثاق لآدم بدخول إلى الفردوس وعتق نسل من كل وثاق صباك يا بكر وروس غليم أضحك وحليم أصمو كحلاوة أثمار الفردوس من ذاق لا يسلو طعمه صباك يا بكر وروس ألي قبرك وحلي ذكرك وزاد رفع عن كل الطقوس بجلوس الخالق في حجرك صباك يا بكر وروس فزد بلوغ آماله وتعشم برضا الرب القدوس من يجعل مدحك رسماله صباك يا بكر وروس قصدي طول عمري وحياتي أكون مدحا في برسينوس لتكون عوني عند مماتي صباتي يا بكرا وروس كرامة مريم من يقدر يشبهها بقمر وشموس إن كل الكرسي فهي أفخار صباك يا بكرا وروس كربيم المجد حملتي وقد فقتي عن كل طقوس وزاد قدرا وعليتي صباك يا بكرا وروس لولاك يا أم النور من يجزيك يوم القدوس وأي لسان يقدر يتكلم صباك يا بكرا وروس نسألك يا بكر وبتول أريطا نبئي وبتعيثي صوت هنا انت الكائقون صباك يا بكرا وروس هو ذا عبدك يترجاك فلا تنسني يا أمي بخير الصوت لأني متوسل بحماك صباك يا بكر وروس ولا بالفضل راعينا أم بس نود بأرسي إرس بقبول صلوات الله ارحمنا صباك يا بكرا وروس وشريك في الخدمة الرسولية
دنيا تسواب أم بد متريوس جريه يا زين البسرية صباكي يا بتنا وارون. مديحة واصف على صباكية يوم الخميس. العلقة التي رآها موسى النبي في البرية والنيران تشعل جواها ولم تمسسها بأذية مثال أم رطوبها حملت جبريل له تيا تسعة أشهر في أحساها وهي عذراء بذكرية. أنا افتح فمي وتكلم وانطق بأسرار خافية بكرامة أم النور مريم صباك يا زين البشرية يا زين الكل للبشرية صرنا أحرار من بعد عبودية ومن يسرب لي خلصنا صباك يا زين البشرية تمت عنك كل للأقوال وكل شهادات نبوية الذئب جني سليمانويل صباك يا زين البشرية جبرائيل بالبشرى تاها بحلول الكلمة الأزلية بكربة الحملات مولاها وهي عذراء بذكرية حلب روح قدس في أحشاها وأخذ منك النسوتية بشري كامل حملته يداك صباك يا زين البشرية خلصتي آدم وبني وأبريته من سم الأحياء وإلى مرتبة رديتي صباك يا زين البشرية داود أبوك قل عنك ونطق بشهادة نبوية إله الآلهة صار ابنك صباك يا زين البشرية دعيت أما لمن أنسى لأجل خلاص البشرية تكربة الحملت مولاها والخاتم مصن ببكرية رب المجد اختر حسنك وزانك باللاهوتية وخذ طبع الناس منك صباتي يا زين البشرية زار أسمر من غير بيضار ظهر من غير ماء وسقيه
بحقل نقي طاهر مختار صباك يا زين البشرية سماك الآباء الأبرار سماسني يا جسدانية سكنتك المولى الجبار صباك يا زين البشرية سهب حسي الورى بابا مختوم في الشرقية دخلت وخرج مولاها والباب منصب ببكرية صفوني الشرح بكلام عن تدبير اللاهوتية ينزل كالقطر بغير غمام صباك يا زين البشرية دنيال شاب رؤيا بي إسرونوس وحول طغمت نورانية وعليه صعب الملك القدوس صباك يا زين البشرية تقاسم السماوات ونزل وتجسد باللاهوتية وهو في حضن أبيه لم يزل صباك يا زين البشرية ظهرت عجب ورأيناها في كتب البيعة المسيحية بتربة الحملات مولاها وهي عذراء ببكرية علي قبرك عن كل طقوس وعن الطغمات العلوية وعسى ترني أنجلوس صباك يا زين البشرية لبس من في طبع الناسوت متحدا باللاهوتية وحملت الواحد من الثالوث صباك يا زين البشرية منا المنول في يا مريم في سائر كل البشرية وكل شعب وكل أمم صباك يا زين البشرية نحن الكل نقول صباها ونرسل باكر وعشيا لمن اختر حسن بهاها لحلول الكلمة الأزلية هيئي لي توبة يا مريم قبلني أدنو الوقت عليا واستيقظ من غفلة الأيام وانهض من بعد تواليا وهيئ الذبح قبل الصفار وجهز للحمل مطيا لتساعدني في عرض قفرة بصلاة سيدة البشرية لإني عاجز وحملي ثقيل وحملي بسط عليا
وحلوى في السفر والرحيل، وليس لي ملجأ إلا هي، يا من لا نترجى سواها ونسألها باكر وعشيا، ونتطلع في طرف رداها وملابسها نورانية، العلق التي رآها موسى النبي في البرية، والنيران تشعل جواها ولم تمسس جازية، مثال أم النور صوبها حملت جمر اللاهوتية، تسعة أشهر في أحداها وهي عذرة بذكورية. ذبيحة يوم الخميس بعد الصدوقية. السلام لك يا سفيعة واستحقت السلام، يا حمامتنا الوديعة خصك رب الأنام. السلام لك ثم السلام، يا سلام المؤمنين، يا بتول الرب خصك حن ظرف العلام. آمين. لم يجد في الناس مثلك في النساء ملك قرين، لجة أوصافك واسعة ومن عبر القواصم، ذكرى ومختارة حملتي بالذي جانا وصيت، ألسون الألباب كلت وعجز العقل الفاهم، سار الأفكار ملات والظنون بها لم تحيط، ثقلت الأذان السامعة والبصر أصابها أمام، تمت أقوال الأوائل وتأمل السر العجيب، استغرقت كل الرسائل بظهور الابن الحاف أبيد، واستعرض كل القبائل واقبلوا نحو الطبيب، والقلوب صارت وديعة نحو آيات العصام، جل من العقول فانظروا وتأملوا، علم بما تحت الأعماق والذي فوق العقول، هلم طوبى لمن فاق انظروا انه حول، انفس الالباب سريعه نحو اياتي بالاهتمام، حقا حسي الدعتي بابا وحجابه مذبول، ثم قل داود أبوكي ذكرى بعد الحبل، واستبي موسى رأيتي عوصج فوق الجبال، ووسط أنوار قاطعة والنار مشتعلة بإكرام، خلق اللذات والزهد
جبل النهود الذي هو مال السماوات كيف طول الضعد إلياه والسلق الموت كيف مات وانتهى وانتهر بين اليهود الذي خلق الطبيعة كيف صلب وعطوا برواق آقام زجلل والمقدرة كيف سكن بين القطاع مزمعا في عقب الأزمان إنا قم نحوه عورا فإنه يجازي كل إنسان حسب ما صنعت يداه والأمم فزعت جزعا حسب ما صنعت ذلك المرسل عبيده يترس ويبشرون ويفعلون بما يريدون للسرائر يظهرون العقاب نال شدائد والخلائق ينظرون أوضحوا أخبارا مشيعة في الأقاصي والآكام ربنا بفرط رضا للخلاص جاء من أجلنا أرسل إلينا الصيا وصاروا يصفون لنا عجزت ألسن أنبياءه كيف يكون حالي أنا في جمالك يا وديعة انسب عقلي وآهام السلام لك يا شفيعا زال آدم وصار حيران ورجع إلى أرض الساقة واشتهر ما كان ما استن شعب إسرائيل قد طغى وحب سفك الدماء صرت رجلهم سريعة للرجس والانتقام سبحوا ذا الكرامات يا عبيد سبحوا مجدوا كل الأوقات رتلوا الاسم وارفعوا الذي الأربعة الحيوانات ما استطاعوا أن ينظروا والمراتب له مطيعة حل في الأحساء كالآن شبه في نفسك سفينة وانحضر عقلي كرئيس وصرت أفكاري مشينة للنور والمواريث وسافرت إلى المدينة واخترت كنز نفيس حسب أقوال الشريعة واحتوت هذا النظام صرت في مريم مجد لم يقارنها حد كيف
الأمونية عوازل من راه عذرة آلين لأن حكم الرب عادل حل وظهر بالجسد واحتمل عنا الوجيعة انقوب تلك الآلام ضل إبليس المحارب واحتوى كيد عظيم من نعيم المجد هرب يحسد أصحاب الناعين جاء لحواء بالتجارب وأبغى الضلع السليم وأبغت آدم بالحقيقة وردوا من الله آيانا فتسمى السماء والحصان وحل في بطن البتول الكلمة صار جسدا حيث لا تحويها العوق في بيت لحم ولد طفلان كما كتب الأنبياء القول وتم القول بمجيئه في بيت لحم ولد طفلان كما كتب الأنبياء القول وتم القول بمجيئه خلى الشعب من الظلام ظهر الراعي المرهوب من نسل يهوذا الجليل أزاه والابن المحبوب راعي شعب إسرائيل ظهر بيننا وهو اسم عجيب عمانوئيل لا يدنى ولا يزول ملك مخلص ما مالك السلام عمانوئيل وحيد الأب حلف واقسم للنبي داود إنه يأتي عاقب الأجيال من ثمرة صلبه يظهر ما الآن قد تم قول الكتاب أتى وحلف ابن داود وعند ميلاده لم يقف البتولية بسر لا تدركه لا أفهم غبريال ذهب البشرى بشرها بالحبل المجيد وحين قبلت سيدتنا العذراء حبلت بالابن الواحيد منك يا غصن الطهرة يا سما يا مصر بجديد ظهرت الشمس اللامعة وأشرقت بعد الظلام في الزمان الآتي والماضي جاء الذي في ملكه جليل
جاء طبيب الأنفس والأجساد وسف من هو عاليل. ثانيا أقطع الأغراض والعدو غدا زليل. ظهرت أسرار بديعة حين دا الميت فاقام. ظهرت اليوم قهرت اليوم الشياطين وذابوا مثل الرصاص. والملك جاء للمساكين وخصهم بالاختصاص. ذلت أعناق السلاطين حين ظهر قرن الخلاص. حارب وقار قسمه وكلمة فيهم سهام. كيف ظهر قرن الخلاص واسمه في الكون فاح. رد من كان عاصي للنعيم عرض النياح. عتقت كل العقاصي واشتملت كل البطاح. رائحة مائه عظيمة وبخور العود. مديحة ليوم الجمعة على الصدقية. أنا أفتح فاي بكرامتها وأقول علاتي برسنوس. مباركة أنت في النساء في اسمروت انجبي كربوس. بك تليق كل الأقوال يا من صرت أما ليسوس. وسكنت الملك المتعال افس ماروت انجبي كربوس. تعالوا يا اخوان نطوبها ونصرخ معني انجلوس. افرحي يا ممتلئة نعمة افس ماروت انجبي كربوس. جبرائيل أتى وبشرها بحلول صنوتي في لغوص. المولود من أحشائها إفس ماروت انجبي كربوس. حين بشرها غبريال أتى وسكن فيها القدوس. ظهر منها بكمال إفس ماروت انجبي كربوس. خلصت آدم وبني وفتحت لنا باب الفردوس. وإلى مرتبته رديتي إفس ماروت انجبي كربوس. داود أبوك قال عنك وسرح قوله في ابطال موس. اسمعي يا ابنة واصغي بسمعك افس ماروت انجبي كربوس.
رأتي موسى فوق جبل الطور شبه نار توقد في غروس وهو مثالك يا أم النور في السماروت جبي كربوس زينت كل العالم بطهرك يا أم القدوس وخلصتي من يد الظالم افس مروت انجبي كربوس كل امراه لابي يعقوب وحاول طغمتني انجلوس وعليه جلس الملك المرهوب افس مروت انجبي كربوس شهد حسي وراها بابا مغلق وهو محروس حل فيها واخرج مولاها افس مروت انجبي كربوس صفوني الشارح بكلام عن ميلاد يسوع بخريستوس ينزل كقطر بغرغمام افس مروت انجبي كربوس دانيال عاين كرسيا وعليه جالس الملك القدوس من هو الكرسي إلا هي أنت افس مروت انجبي كربوس طلع الآباء الأبرار كتبنا نظام بيبرس ديتيروس وتكلم من أجلك أجهار افس مروت انجبي كربوس ظهروا بالتمجيد والمدائح وقالوا سرنا اوتي بارثينوس واحصر كل لسان فصيح في اسمروت انجبي كربوس عندي ميلادك افرحتي شعب كريستيانوس وابليس اللعين ما حزنتي افس مروت انجبي كربوس غلب هيرودس وصرح ايران لما نظر ماجي الماجوس وبقي في ذل واحزان افس مروت انجبي كربوس فقد كل الارضين وعلوتي عني انجلوس وارضعت الاله كطفل جنين افس مروت انجبي كربوس قامت مريم في تلك الايام الى بيت زكريا لتنظر السر العظام افس مروت انجبي كربوس كانت حامل الي صابت
يؤنس ذبر دروموس فسجد لها عدة سجدات افس معروت جذي كربوس لقى كتب من أجلك ببيان في إنجيله الطاهر المنصوص مباركة أنت في النساء افس معروت انجذي كربوس من المنول في يا مريم ومن يشبهك يا أم القدوس وعلي قدرك في كل الأمم في اسم عروس انجذي كربوس نسألك يا أم ذكر الصوت أريت النبي وبشويسيسوس لينجينا من كل جنوس في اسم عروس انجذي كربوس هيكلا طاهرا يا مريم صرت للرب القدوس وحملت السر العظام افس معروت انجذي كربوس وارضى على لبن صديقي لبنا طاهرا من ذكر وعروس وحملتيها على ذراعيك افس معروت انجذي كربوس لأن الرب اختار طهرك وصرت عروسا للقدوس وبتدبيره صار في حجرك افس معروت انجذي كربوس مديحة واصف على تضحية يوم السبت أبدي باسم الله المتعال وامدح مريم ابنة داود حملت في أحشائها بكمال جترس اسم نهمود بالبشاراتك غبريال مرسول من عند الرب الصباوت أعطاك السلام وصر يقول جشرت اسم نهمود تمت عليك كل النبوات وكل الرموز وكل الشهود بحملك رب القوات جسر في اسم نهمود جمر الله قد حملت الابن الواحد من الثالوث وصرت له حقا كرسي جسر في اسم نهمود حل الروح القدس بطهارة إليك يا مريم حق بثبوت والابن أخذ جسدا منك جسر في اسم نهمود خلصت آدم وبني واعتقت من بعد الموت وإلى الفردوس رديت جسر في اسم
منهم ودعاك كل الصديقون كرسيا عاليا حقاً مزبوط جلس فوق الرب المكنون جسر سياس من الموت راك حسي البابا في المشرق مقولا بختم عجيب محروس محفوظا دخله الاله وخراج وانت ببكرية جشر سياس من مدن الأبصار أم بخريستوس بحملها الرب المعبود وهي عذرا بكرة ونقية جشر سياس من هموت كل من راه لأبي يعقوب وحول سقوط بربوة ورود سجودا لله القدوس جسر سياس من هموت عملت الخالق حملت الخالق على ذراعيك يا الابن الواحد من الثالوث ورضعتيه لبن صديك جسر سياس من الموت صرخ الانبياء بالنبوات وحرك أوصار داود وتم كلامهم حقا بثبات جسر سياس من الموت ضيائك يا مريم حقا فاق ولاح ولا على كل مخلوق ونورك أعلى من نور الصباح جسر سياس من موت نظر الرب من علو والسماء لم يجد من يشبك فيه الوجود اختارك له مسكن يا بكر فتاة جسر سياس من الموت ظهر منك الكلمة الأزلية لاهوتا متحدا بالناسوت وانت عذرا بكر نقيا جسر سياس من الموت علوتي عن كل الأنصار ودعيتي أيضا قبة وتابوت ومزمارة تشعل فيها النار جسر سياس من الموت غبريال حين بشرك تحبل وتلدين مولود وهو ابن الله ذو الجلال جسر سياس من الموت فرحت لك كل السمائين هم وكل رتب وبكل بيوت بميلادك الاله الاعظم جسر سياس من الموت قبة موسى حقا صرتين
زين بذهب وجواهر وياقوت وعن القبة حقا تعظمت جسر سياس من هموت جملت عليك كل الأقوال وصرت محلا لللاهوت الابن الأزل الرب المتعال جسر سياس من هموت لولا وجودك يا عذراء وبتول لم يفتح باب الملكوت بحملك الرب الغير منصور جسر سياس من هموت من يجزيك يا بكر نقيا والابن أخذ منك طبع الناسوت وحجب اللاهوت يا جسر سياس من هموت نور من نور قد حملت الرب الأزلي غير المحدود وعلى حجرك قد أجلست جسر سياس من هموت هو ذا الرب قد